معانا خبر تاني. وزارة الري إزالة تعديات مباني مخالفة على 1290 مترا مربعا في سوهاج. أعلنت وزارة الموارد المائية والري تنفيذ العديد من الإزالات لأعمال ردم في المجرى المائي لنهر النيل، بالإضافة إلى أشكال التعديات الأخرى في محافظة سوهاج خلال الأيام الماضية. تعالوا بالأرقام بقى. تنفيذ 12 قرار إزالة، منهم 4 قرارات لردم مساحة 610 متر مربع، 8 قرارات لمباني مخالفة على مساحة 890 مترا مربعا في الساحل القبلي والصمتة بمركز البليانة بسوهاج. وكمان في الدقهلية إزالة 19 تعديا على 2400 متر مربع في مركز شربين. دي اللي أعلنته برضو وزارة الموارد المائية والري، تنفيذ العديد من الإزالات لأعمال ردم في المجرى المائي لنهر النيل. كم تتحمل يا نيل من تعديات ومخالفات؟ معي على الهاتف المهندس محمد غانم، المتحدث الرسمي لوزارة الري والموارد المائية. برحب بيك يا باشمهندس. اهلا بحضرتك يا فندم. باشمهندس، يعني هو احنا في غفلة من الزمن كده كل التعديات دي حصلت، ولا يعني كنا فين يعني؟ لا بص حضرتك، احنا بنشيل تركه قديمه يعني. اه توجه الدوله بالكامل دلوقتي ان احنا بنحاول نصلح اخطاء وتراكمات يمكن استمرت بقالها 40-50 سنه. للدرجه دي كان في غياب؟ ها، مش مساله غياب، ولكن احنا بنتكلم، خلينا نكون واقعيين يعني. بعيدا عن اي مصطلحات تستخدم يعني، ولكن احنا واقعيين. احنا بنتعامل مع وضع حالي، بنحاول ان احنا نصلح اخطاء متراكمه منذ عشرات السنين. صحيح. مش بس في قضيه الازالات يعني، حتى في موضوع الترع والمسائي على سبيل المثال. الترع وصلت لدرجه كبيره جدا من الاهمال، فبالتالي احنا دلوقتي بنعمل مشروع قومي لتاهيل الترع. ايضا اعمال السيول اللي كانت قبل كده بنسمع ان هي بتدمر وبتدمر طرق، وبيحصل لا قدر الله يعني بعض الخسائر في الافراد. دلوقتي الحمد لله بقى لنا سنين طويله ما سمعناش عن، الحمد لله يعني، عن اي مشاكل بهذه الصوره، لان في شغل بيتعمل ان احنا نقدر نحل هذه المشكلات المتراكمه يعني. باشمهندس محمد، اشرح لنا ايه نوع التعديات، يعني ايه مثلا اعمال ردم في المجرى المائي لنهر النيل مثلا يعني؟ طبعا ده اخطر حاجه، ان هو واحد بيجيب مخلفات بنى، بيجيب المخلفات بتاعه التربه الزراعيه بعد الحصاد، وبيبتدي يدمجها، يرميها على جسر النيل ويدمجها، بحيث ان هو يزود الارض اللي جنب النيل. هو مثلا راجل عنده ارض زراعيه مجاوره للنيل عايز يوسعها، او ان هو عايز يعمل ارض جديده هيعمل عليها نادي او كازينو او حاجه شبه كده كحاجه استثماريه ليه. فهو بيتعدى على القطاع المائي لمجرى نهر النيل، يعني هو بياكل في المجرى المائي اللي المفروض يكون اصلا دوت جزء من القطاع اللي الميه بتعدي جواه. وطبعا ده اعتداء يعتبر الاخطر، لان انا باكل في المجرى المائي. صحيح. المفروض يعني المجرى دوت مجرى رئيسي بيوصل الميه لعشرات الملايين من الناس. نعم. لما انا اجي واعمل اختناق في المجرى المائي، انا كده بعتدي وباذي عشرات الملايين من الناس اللي طيب ده واحد. ايه تاني يا فندم؟ مخلفات مصانع مثلا؟ لا، احنا بنتكلم هنا على تعديات. في حاجه اسمها المنطقه المحظوره. ودي منطقه مجاوره طبعا احنا عندنا القطاع المائي دوت، القطاع اللي بتمر فيه الميه، بالاضافه الى المنطقه المحظوره، ودي بتبقى على جانبي نهر النيل، وبعديها منطقه مقيده اخرى. المنطقه المحظوره دي ما ينفعش يتم عمل اي انشاءات فيها. المنطقه المقيده ممكن تتعمل فيها بعض الانشاءات الخفيفه بعد الحصول على موافقه من وزاره الموارد المائيه والري وترخيص بعملها. اي حد بيعمل منشأ في المنطقه المقيده، انت اصلا بتعمل مباني، سواء بتعمل بقى كشك، بتعمل جراج، بيعمل مش عارف نادي، بيعمل ايا كان شكل المنشأ، انت بتعمل في املاك الدوله. صحيح. انت بتعمل في منطقه ما ينفعش اصلا، دي يعني محظور بشكل قطعي عمل اي منشأ في المنطقه المحظوره. طيب والمنطقه المقيده لازم ترجع لنا تاخد ترخيص كوزاره ري. تمام.
يعني عندي سؤالين، يعني ده جزء من كل، يعني احنا لسه قدامنا مراحل تاني على ازاله تعديات اخرى غير الارقام طبعا اللي انتوا ذكرتوها؟ احنا شغالين طبعا، هي التعديات كتيره، ولكن حتى الان احنا بنتكلم على حوالي 33 واكثر 33 الف تعدي تم ازالتهم، ولسه شغالين. يعني الحملات شغاله بكثافه في جميع المحافظات، يعني حتى كويس. يعني اللي حضرتك كنت ذكرت دوت هو مجرد عينه فقط من مظبوط. بعض الازالات، لكن الازالات شغاله في كل المحافظات طيب. النيليه. وحتى مش بس كده، ان حتى دي بنتكلم على ازالات التعديات على نهر النيل، على الترع، على المصارف، على املاك الري، على محطات الرفع سواء على ترع او مصارف. أوكي. عمليات ازاله عشان المجاري المائيه كلها، مش بس نهر النيل، كل المجاري المائيه تقدر تقوم بوظيفتها الكامله بدون اي ايه المشاكل اللي أو بتواجهكم يا باشمهندس وانتوا بتنفذوا قرارات الازاله؟ لا الحمد لله الدنيا ماشيه بشكل يعني متميز، لان في تعاون وتنسيق حقيقي بين الجميع. يعني احنا مش شغالين لوحدنا، القوات الامنيه والشرطه يعني قمه في التعاون، وبينزلوا في جميع الحملات او في معظمها. مفيش مقاومه من يعني مفيش مقاومه من المتعدي على طالما الدوله يعني عايزين على مواجهه هذه التعديات خلاص. وخاصه خلي بالك حضرتك دائما المتعدي بيبقى يعني ايه، مش هيقدر يقول لا، لان انا متعدي، انا واخد ارض مش بتاعتي، فخلاص الدوله جايه بتقول لا دي مش ارضك واللي انت بنيه دوت غلط، فورا مش هيقدر يعترض لان هو اصلا مخالف. يعني كويس انه ما علوش عقوبات عن اللي حصل ده يعني في المرحله. لا هو بيدفع، لا هو عمليه الازاله دي بتتم على حسابه. يعني هو بيتكلف مرتين ان هو عمل هذا التعدي، وتكلف مثلا هيعمل الردم ده بيكلفه، او هيعمل كشك، هيعمل مش عارف اي منشأ بيكلفه مره ثانيه في الازاله، هو بيعمله وبعدين بيشيله على حسابه. فهنا يعني ده نوع من العقوبه لهذا المتعدي، وده طبعا بيمثل ردع لغيره ان هم ما يقوموش بمثل هذه الانواع من التعديات. اشكرك مهندس محمد غانم، المتحدث الرسمي لوزاره الري والموارد المائيه.